السلام عليكم ويكم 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 ورحمة الله وبركاته. آتو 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 اخوان وان وان وان. طبعا هذا على اساس انه صدى الصوت. طبعا اليوم جماعة الخير، قبل كل شيء، مثل ما قاعد تلاحظون، ايه جماعة الخير، صرت من جماعة التيك توك. طبعا اللي ما يدري، كل ال TikToker، مو كلهم، البعض منهم والاغلب يلبسون سلسلة، ما ادري ليش، وما يحطها جوا. يا اخي حطها جوا يا اخي، والله شكلها احلى. شوف، والله شكلها احلى هيك جوا. لا، مطلعها برا. Come on man، يا اخي يا اخي دخلها جوا. بس انا اليوم ما راح اخليها جوا، لا، راح اخليها برا هيك من يوم، لان صرت أنا من ضمنهم جماعة الخير. خلاص، من قد ما احكي عليهم صرت من ضمنهم. المهم جماعة الخير، اليوم جبت لكم فيديوهات اتحداك اذا شفتني وما تنرفزت، اتحداك. يعني والله العظيم، يعني انا شخص، يعني شاب عراقي مسكين، قعدت الصبح، الاهل قاعد يسوون ريوق، قلت خليني شوية اقلب بالتيك توك، شوية ارفه عن نفسي. من الصبح تطلع لي هاي المخلوقات، ليش؟ تسد نفسي من الاكل، ليش؟ ترضوها؟ يعني ترضوها عشق بدون ما يسالوا شنو؟ Okay جماعة الخير، ما اريد اطول عليكم ونبدي بالفيديو الاول. ويا الدواب يسوي شي. قبل لا احكي عليهم وقبل لا ادخل بالموضوع، بس اريد اسال سؤال: هذني اهلهن وين؟ يعني معقولة ما يدرون انه بناتهم هيك قاعد يسوون فيديوهات؟ لان والله العظيم جماعة الخير، اكو بعض البنات اللي صغار بالعمر، اللي مثل ذن هسه، ذني صغار بالعمر، يشوفون بنات اكبر من يمهن بالتيك توك يرقصن ويستعرضن ويجنهن اللايكات وال follow والتعليقات وهذني، فهذني يريدن يصيرن مثل ذنيك، عرفت شلون؟ والمشكلة توقع براس من؟ توقع براس الاهل، هم اللي راح ينحط راسهم بالطين. ويجيك واحد يقول لك: ريبر، انت ليش تنتقد الناس؟ ليش تحكي على هاي النماذج؟ على مود ما يصير هيجي، على مود ما يصير هيجي بالمراهقات والبنات الصغار، وكل شخص صغير يحب يقلد واحد كبير محتواه زباله. وثانيا حبيبات، الفيديو اللي انت مسوياته ترى لا بي نوع من الاغراء ولا يمد صله للاغراء ولا اي شيء. بس جماعة الخير، خليني احط لكم صوت مال صرصار الليل هذا، شايفينه؟ خليني احط لكم اياه بالمقطع وشوفوا شلون راح يطلع فد شيء غبي. والله العظيم يا اخي، على اساس هن حاسباته على اساس هذا اغراء وفد شيء، يا بنت الحلال طالع كأنك سلبوح حسيان، والله العظيم. What، يلا بالله عليك، ماذا جسم هذا؟ Oh my God. وبعدين هنا ليش حاطات ايديهن على خشمهن؟ يعني ما ادري، هسه انت يعني متخفيه لو شنو؟ يعني لو ابوك او واحد من قرايبك شاف الفيديو بالتيك توك ما راح يعرفك لو شنو؟ يعني الو. رجولة مواقف طاعة الهيبة. طرش ولا يابا. هو يسمع. بدون ما يتبع. احنا الهيبة من الله. يا هبه، إيه، اوه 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 يا معود، شنو انت يا هبه خالي؟ انت شنو خالي، طافي عندك الكهرباء وشنو لو فاصل عندك النت؟ يا هبه، انت انت شكلك شكل وحكيك شكل والمياعه مالتك بشكل والهيبة بشكل. طبعا هذول اثنيناتهم ولد، المعلومة هذا اللي قاعد يصور اللي وراه، هذول اثنيناتهم ولد. ويقول لك المراجل مواقف. زين okay، هسه انت شكلك مو مال رجال، تمام، اتفقنا عليه. يعني شنو المواقف اللي مسويها؟ يعني انت بس سؤال، يعني مساعد لك بزونه؟ شو مسوي انت حتى مواقف؟ شنو المواقف اللي عندك؟ ايش هدوم يعني؟ طبعا بس حاب ارد على فد شخص كتب لي بالتعليقات بالفيديو السابق مال تيك توك، كتب لي: ما لك دخل بالناس وخليهم يسوون اللي يعجبهم. Okay، خليهم يسوون الشيء اللي يعجبهم، بس اكو قانون باليوتيوب خاف انت ما تعرفه، اسمه حق الانتقاد. لك حق انك تنتقد، تمام؟ واذا تريد نجي وياك بالسياسه، هم عم اجي وياك. احنا دولة ديمقراطية ولكل فرد في المجتمع له راي خاص فيه، مين ما تطب لي اطلع لك. وثانيا، هذا الشخص اللي انا مطلعه وقاعد انتقد بيه، انا ما رايح له مصوره ببيته وهو ما يدري، لا، هو مصور الفيديو وراضي عليه وبكامل قواه العقلية ناشره وراضي عليه، عرفت شلون؟ فاني لي حق اني اروح انتقد. يلا يلا افتح لي طريق، ام ستورك عاني من ضيق، 1 2 3 4 5 6 7 8. ما في فايده، ما في فايده لو تحكي منها للصبح. اسالك سؤال، ولو انت قاصرة، يعني عمرك اقوى شيء هسه 14 سنه، ومع احترامي لكل بنت عمرها 14 سنه، ما قاعد انتقص من هذا العمر، لا والله، بس انتقص من يمها لان هي عمرها صغير وقاعد تسوي. يعني هسه الشاب اذا شافك، اذا شاف هذا الفيديو، شو يريد يعني؟ او يعني بس خذيها بعقلك، شو راح يقول عليك؟ ها، شو راح يقول؟ الله حلوه، خوش ترقص؟ شنو تفكيره راح يصير؟ تعرفين كل زين شنو راح يفكر، وانت تردين هذا الشيء. ما ادري، يعني. لمح شقرة وميان، لمح شقرة وميان، والله نمصب مرجوح من اسطوحي لاسطوح، من اسطوحي. والله العظيم هذول الانواع، تدرون ما ليش؟ مال تكضهم بخيزرانه وتحصرهم بغرفه وبالخيزرانه دق دق لحد ما تخليه هيك يعض القاع هيك لحد ما يبطل. بعدين شو جاكم على هاي السالفة مال كض الخشم؟ يعني هسه لما كضيت خشمك ما راح تبين له، ما راح تنعرف له شنو؟ الو، يعني ما ادري، هي حركة جديدة وانا ما ادري، فهموني اذا انا ما ادري. Hi guys، بشرفكم سؤال، جاوبوني ضروري. بحياتكم شفتوا فراولة ياكل فراولة؟ هاي وين صايرة؟ طبعا قبل كل شيء بس حاب اقول لكم ان هذا ولد، اي والله العظيم هذا ولد. يعني انا والله العظيم اول ما شفته حسبالي بنيه. okay، اجي وياكم انه هو خلقه رب، خلقه جميل وسيم، بس ليش تتمايع؟ يعني سؤال، يعني انت فراوله ولك حاشا نعمه الله، انت ماليك نعال وسطر على راسك، اخليك تنام اسبوع كامل بالنعال، بس تخيل بس فراوله هو تقوم ليك فراولي، كرهتني بالفراوله، بعد ما اكل فراوله. الناس كل مسطرة وانا مصر كبراني بالفجارية تعذبت. خب هذا جماعة الخير ما عنده، هذا جماعة الخير كل الفيديوهات مالته بس رقص، بس يهز، بس يهز. ما ادري انت بيبيتك فيفا عبده، انت شو يصير معك فيفا عبده؟ اعترف. والله جماعة الخير الفيديوهات مالته بس رقص، بس رقص، ولك تطلع فيديو واحكي ويا العالم، ما عنده، ما اقول لك ما عنده وقت. هز بس، اعطيه هز يهز. وبعيدا عن هاي البنية الموجودة وياه، ترى حتى هي اصلا ما تدري شنو الاغنيه، لو تلاحظون ترى هي تحكي شكل والاغنية شكل، وشغلها بس هز، هم بس ترقص على مود مشاهدات ولايكات، وكان الله يحب المحسنين. انا ولد واقف في ظهري number 1 وانتو عارف number 1. لا لا، ارجوكم ارجوكم جماعة الخير، شوفوا منو دخلوا للقاعه مال الحديد، شوفوا منو هذول يا جماعة الخير. تدرون شنو هسه؟ راح يقضوا لك القاعة من الطول للطول، ما يروحون يتمرنون، لا، يروحون يسوون فيديوهات مال تيك توك لحد ما ابو القاعة كل شيء يطق روح منهم. يلا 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 منه يلا. يعني انا شد انا مثلا مرقص ان انا يسوون فيديوهات مال تيك توك يا انا، وخاصة هو هذا ال group جماعة الخير، ما ادري شو يسمونه، team الرافدين ما شو يسمونه، هيك team مال قابين بس يتمرقصون. team على شنو؟ شنو انجازاتكم انتم؟ يعني حاط لك اغنية بالفيديو وقاعد تحرك شفايفك وياها، انت wow سويت انجاز مثلا. انا ادري الناس على شنو قاعد يتابعوكم، ما ادري، لا عندك سالفه، لا عندك ضحكه، لا عندك شيء، على شنو يتابعوكم ما ادري. اعرف هسه راح يجيني واحد من هاي النماذج يقول لي انت شنو انجازاتك، انا اقول لك شنو انجازاتي حبيبي. اني اتعب على الفيديوهات مالتي بقد الوقت اللي انت تنام بيه، تمام؟ ثانيا الفيديو مالتي بيه هدف او بيه محتوى، تمام؟ يعني بيه محتوى، عرفت شلون؟ ثالثا ادخل للتعليقات وشوف الناس تضحك ومتونسه، وما عندي تقريبا اكو حتى بعض الفيديوهات ما تلقى بيهن ولا تعليق سلبي، كليتهم تعليقات ايجابية والناس تضحك متونسه. انت شنو مسوي؟ انت شنو مسوي؟ انت مكيف محرك شفايفك ويا الاغنية مثلا؟ يلا انت وهو وهي كلكم مصلحجية. طبعا والله العظيم ما ادري شنو اعلق على الفيديو لان الموضوع كلش يضحك. يعني والله العظيم اكو فيديو ثاني موجودة به واحدة من هاي البنات ويا شخص ثاني وبنفس المكان هم قاعد يصورون فيديو، يعني ما ادري، يعني تحس انه موجود هنا مجموعة مال الشباب ويلا واحد واحد يصوروا وياهن، واحد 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 واحد. يعني هذا الشيء يثبت انه انت في وضعية استغلال يا عزيزتي. وبعيدا عن الزي اللي لابساته، شنو ما ادري، طالعات انت حبيبي شاردات من السجل وشنو شنو هذا اللبس هذا؟ اي مو حلو اللبس، مو حلو والله. مسجونات خو مو مسجونات. شوفك وابتسم مرسومة رسم، اي حبك بالقلب اي دقيته وشم. يا اخي والله العظيم الموضوع كل شيء ضحك، ما ادري شنو احكي لان الموضوع جدا فد شيء تافه وزباله. هذا الشيء يثبت انه جماعة التيك توك وين ما يروحون عندهم استعداد يصور، وين ما يروح عنده استعداد يصور. شفت؟ ما لقى بنيه يصور وياها، يصور ويا لعابه مال ملابس. لا اله الا الله محمد رسول الله. عندك بس سؤال، انت لما الله خلق العقول انت وين كنت؟ سؤال، كان عندك موعد او فد شيء، وين كنت انت؟ حبك جن محمد يا عيوني يا حمودي. يعني استلم كاكاشي يعود من جديد. لا والله ما سميها كاكاشي، لان شفت واحد بالتعليقات بالفيديو السابق مال تيك توك كاتب لي ليش تعيب على توما، رحت بحثت باليوتيوب طلعت توما اللي هي هاي نفسها كاكاشي صاحبنا. ولما قال ليش تعيب على توما قصده انه يعني لما شبهتها بكاكاشي يعني انا عيبت عليها. لك تدري شنو؟ لك انت وتوما وعشرة من يومكم تروحون فدوى الكاكاشي. انا اصلا نقصت من كاكاشي لما شبهته بهيك مخلوق. انت تعرف كاكاشي منو؟ كاكاشي شخصية بانمي موجود قبل لا تنولد، لا انت ولا توما ولا 10 من يومكم. المهم تعبت من يومهم وتعبت من سوالفهم التعبانة، وادري انه كلامي ما راح يجيب اي فايده وراح يستمرون بهاي سوالفهم التعبانة، تمام؟ فحبايبي حاب اقول لكم انه استمروا واحنا هم نستمر نضحك عليكم ونصنف عليكم ونقصفكم. بس لهنا وصلنا الفيديو، اتمنى ذا الفيديو عجبكم، سووا like، اشتراك في القناة. كان معكم الاسطورة مدفع 360 ريبر. Goodbye. Give a fuck. Yeah. I put some ice on her hand. I let her take an advance. She wasn't going to plan. I put her shit in the van. She gotta move with a friend. Her she went back to her.